اصلح اصلح اصلح. شيخ الزفتاني، ما تعليقكم على هذه المشاهد؟ مشاهد جميلة تعبر عن المحبة بينهم، وكيف أنهم عدول لا يظلمون بعضهم البعض، رحماء بينهم كالنجوم، بأيهم اقتديتم اهتديتم، فكلهم يملكون جواز السفر إلى الجنة مباشرة. جواز السفر إلى الجنة؟ لم أفهم عن أي جواز تتكلم، اشرح أكثر. ألم تسمع بالقاعدة سيدنا رضي الله عنه قتل سيدنا رضي الله عنه وكلاهما في الجنة؟ وماذا تعني هذه القاعدة؟ هذه القاعدة تعني أنه إذا جاء رجل ورأى رسول الله قبل أن يموت بثواني فيعتبر هذا الشخص صحابي ويستلم مباشرة علامة الجودة رضي الله عنه، وأيضا يستلم جواز السفر لدخول الجنة مباشرة. فهذا الصحابي رضي الله عنه إذا خرج إلى الشارع واجتهد وأخطأ وقتل صحابي آخر من رضي الله عنهم فكلاهما يذهبان إلى الجنة، القاتل والمقتول في الجنة، فقط أن واحد له أجر والآخر له أجران. ولكن شيخ الزفتاني، إذا كان كذلك لماذا يتحاربون؟ ففي الأخير كلهم في الجنة. ومن قال لك أنهم يتحاربون؟ بل يبعثون بعضهم البعض إلى الجنة، وهذه هي نظرية داروين للإصلاح التي أتحدث عنها. تقدمي فيراك الناس فيصلح الله ذات بينهم. شوف الكلام، فيصلح الله، ما قالش عشان نقطع ولا نروح نذبح ولا نخلص، لا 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 لا، فيصلح الله ذات بينهم. اصلح اصلح. لا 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 لا، الله أكبر، الله